مشاهدينا الاعزاء، نتمنى تكونوا بالف خير وصحه وعافيه ان شاء الله. في ثاني فيديو عندي في لاشين قررت نهضر بالدارجه المغربيه، وان شاء الله هذا الفيديو غادا تكون مفيده بزاف وغادي تعاون بزاف الناس في لا بروسيدور ديالهم، كسوا الناس اللي عندهم ديجا الفيزا ولا الناس اللي يلاه غيبداو لا بروسيدور. لقيت بزاف ديال لي كومونتير في لي ريزو سوسيو اللي الناس كيسولوا فيهم دي كيسيون لوجيك، ولكن مالغوزمون ما لقاوش الريبونس ديالهم. ان شاء الله في هذا الفيديو غتلقاو كاع الاجوبه على التساؤلات ديالكم. اول سؤال اللي لقيتو هما الناس كيقولوا شنو هما ديجا لي تيب دو فيزا دوموندي بار لا فرانس. غادي نقول لهم il existe plusieurs types de visa pour venir en France اللي كيكونوا نورمالمون سولون لو موتيف دو سيجور، ولكن ان جينيرال كيكونوا جوج انواع الفيزا اللي كيكونوا هما الاهم، اللي منهم فيزا كور سيجور اللي بحال سميتها كوم سون نون لانديك، عندها واحد السيجور اللي قليل بزاف اللي نورمالمون كيكون 90 يوم لا يتعدى 90 يوم. دونك فيزا كور سيجور هو واحد الفيزا اللي عندها لا فاليديتي انفيريور ايغال 90 جور، وكاينه فيزا لون سيجور اللي كتكون لا فاليديتي ديالها سوبيريور 90 جور. فيزا كور سيجور هو واحد الفيزا شنغن اللي غتخليك تمشي ليبرامون ل 26 دوله اوروبيه اللي كتكون ضمن ليسباس شنغن، وهاد الفيزا كتعطيك لو كونسولا لاهداف. بين الاهداف اللي كتعطيها لك هي باغ اكزومبل الا كنتي عندك هدف للسفر فواياج دو توريزم ولا فواياج دافير، باغ اكزومبل كيكون عندك دي فورماسيون كورت ولا بارتيسيباسيون ا دي ستاج و دي كونفيرونس ولا بارتيسيباسيون ا دي ريونيون دونتربريز ولا باغ اكزومبل فيزيت فاميليال، ولا عندك شي عرس ديال شي واحد ومعروض ليه عندك اون انفيتاسيون ولا شي حاجه بحال هكا. باش تستافد من هادشي كدير دوموند ديال الفيزا كور سيجور. غادا نعطيكم لا بروسيدور ديال الفيزا كور سيجور في الفيديو الجاي ان شاء الله. وكاينه فيزا لون سيجور اللي نورمالمون كتعطي لك لو كونسولا لي 3 موتيف. الموتيف لي برينسيبال واللي كلاسيك هما لي études travail ou regroupement familial, par exemple le mariage conjoint français ou la mariage هكا normal. هاد النوع ديال الفيزا il faut la valider obligatoirement. ça veut dire tout simplement une fois دوز خاصك obligatoirement دوز 3 شهور في التراب الفرنسي بلا ما تخرج منه. يعني خاصك دوز هذيك 3 شهور ما تخرجش من فرنسا ياك وتمشي لوفي. لوفي هو واحد لابريفياسيون ديال لوفيس فرونسي دانتيغراسيون اي ديميغراسيون. كدي معاك لي دوكيمون فورنير او كيفاش تفايدي الفيزا ديالك. الا كاع ما درتي فاليداسيون كتولي في سيتوياسيون ايريغوليير وخاصك تاخذ فيزا وحده اخرى. كاين بزاف الناس عندهم فيزا مكتوب فيها فيزا شنغن، ولكن ما عارفينش اش كتصلح، ما عارفينش شنو الانتاج ديالها، ما عارفينش شنو يقدروا يديروا بها. جو سامبلومون فيزا شنغن واحد فيزا كتعطيك لوتوريزاسيون تمشي ل 26 دوله ضمن ليسباس شنغن بلا مراقبه بلا فيزا بلا باسبور. من ضمن هذه الدول كاينه البرتغال، اسبانيا، المانيا، بلجيكا، هولندا، فرنسا، السويد، النرويج، الايطالي، اليونان. كاين لائحه ديال 26 دوله. الوقت الإقامة المسموح به في ليسباس شنغن ما كيتعداش 90 يوم في كل 6 أشهر. هذا هو السؤال اللي محير الناس، شحال من مرة خاصني نبقى ندخل ليسباس شنغن. هادشي ديال لي زونطري كيكون نورمالمون مكتوب في الفيزا. الا كانت مكتوبه اونطري اونيك صافي غادي عندك غير تدخل ليسباس شنغن، اون فوا تخرج منه ما عندكش حق تعاود تدخل، عندك حق تاخذ فيزا واحده اخرى باش تعاود تدخل. الا كانت مكتوبه دوبل اونطري صافي عندك دو زونطري اوتوريزي، ولكن لا ابري لا دوزيام سورتي خاصك باش دير الروتور خاصك فيزا واحده اخرى. واخا يكون الفيزا توجور فاليد، يعني واخا تكون باقي عندك باغ اكزومبل دخلتي وخرجتي وكانت باقي عندك شهر ما عندكش حق تعاود ترجع حيت ما عندكش اونطري مولتيبل. باغ كونطخ الا كان عندك اونطري مولتيبل عندك لو نومبر دونطري دون ليسباس شنغن ايليميتي، ولكن ما خاصوش يفوت 90 يوم.